أتينا إلى هنا في الليل، وكان المكان كله محترقا. حاولنا إنقاذه، لكننا لم نتمكن. بقينا هناك حتى اضطررنا للمغادرة. كان معي صديقان في السيارة. بقينا هناك لفترة طويلة، ثم قلت لهما علينا الذهاب. كنت أقود الشاحنة وقال لي قد أنت. قلت حسنا. ثم دخلت بين ألسنة اللهب والدخان وخرجنا، وكان ذلك هو الشيء الأهم. ثم بقيت أكافح وأنقذ منازل الآخرين وملكياتهم، وقد أنقذنا الكثير وفقدنا القليل.